تقريبا 7 جرحى، 7 شهداء، وجرحى يعني اكثر من 10 هاي تقريبا. نعم. صهريج مفخخ؟ صهريج ما نعرفه شنو الاسباب. صهريج اجى من القناة عبارة على الساحة، بس حسينا بس بالصوت مالته. وجينا ونفجر، شنو صار ما ندري. شكرا. حبيبي الصهريج طب من التارتار وطبع القهوة، انفجر بالقهوة طبع العالم. الصهريج من الكبار، صار الانفجار ماله بنص القهوة، لين عبر من السريع على التارتار وطبعا. يعني هو انفجار لو سيارة هي انفجرت؟ لا السيارة انفجر غير انفجار، هو لو الصهريج غير مفخخ انفجر، يعني مفخخ شلون؟ ها؟ مفخخ وانفجر. اي لان انفلق الصهريج انفلق طبعا العالم المقابيله، البيوت بذاك الصوب طاحت. ضحايا؟ ضحايا كل القهوة ضحايا، كل اللي بالقهوة ماتوا، يعني ما منهم واحد عايش.